أنا انتبهت إن في أحد يحاول يحبسني. في 12 من ديسمبر 2019 كنت أداوم ليلا في مكتب صغير، آخر واحد أطلع. نزلت بالمصعد كعادتي، ووقف بين طابقين بدون إنذار. ضغطت الطوارئ، ما اشتغل. سمعت حركة معدنية فوق السقف، كأن أحد يفك شيء. ناديت، ما في رد. بعد دقائق رجع المصعد يتحرك فجأة، ونزل للدور الأرضي. طلعت أركض وقلبي يرجف. الصبح رجعت مع الفني. فتح سقف المصعد وطلع سلك الأمان، مفكوك يدويا. قال الفني بهدوء: هذا ما ينفك لحاله.